كافي خام ماتينا اللي تحل العينين. كافي خام. رجعنا لكم، مرحبا الناس الكل اللي التحقوا بنا في المشاهده. تحيه لكم. بعد شويه باش نحكيو على الابراج وباش نحكيو شنو يستنى فيكم في هالاسبوع السبيسيال برشا هذايا مع مختص في الابراج وليد مشارك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا عفاف، منورنا. سعيد بوجودي معكم مره اخرى في البرنامج وبوجود زينه وريم وانت. يعيشك. وانا نهنيك على خاطر ظهور ممتاز الحقيقه، وجايبنا برشا تفاعلات، الناس تسال عليك وتلوج عليك. وليد مشارك تو تلقاوه على الانستغرام، واخيرا دونك موجود على الانستغرام. وليد تنجموا تتبعوا الفيديوهات نتاعو موجودين، تلقاهم زيدا كيف على صفحه كافي كريم. دونك اقعدوا معنا، نحب نطلع على كوجينتنا على شيف سليم بن عمره. يا شيف بديت في التطيب؟ لا عفاف، بديت عملت الديماراج نتاع الشوربه نتاعي، قليت اللحم العلوش في زيت زيتونه مع البصل لين حمار، ومن بعد زدت طماطم منتوجات وطن القبلي، طماطم الحكه، وزدتها شويه مويمون، وهاني توا مازلت باش نزيدها المويمون اللي في الاخر ونخليها تطيب على روح. بالطبيعه فوحتها ملح، فلفل اكحل، شويه راس حانوت اللي هو التابل، وشويه فلفل زينه، وقاعد نعمل في الصوص بشاميل نتاع الكانيلوني الفرسي. خي بيان، يعطيك الصحة شيف سليم. دوك خليك تكمل ونرجع لك من بعد نتفقدك، واحنا باش نمشيو ديريكتومون لفقرة انت وزهرك. الوغ وليد مشارك، كنا نحكيو في الكواليس وانه الاسبوع هذا هو اسبوع خاص جدا لانه اخر اسبوع من العام، دونك ان بو سبيسيال. هو ان بو سبيسيال على خاطر اخر اسبوع في العام، لان خلينا نخموا في العام الجاي، وزاد فيه حدث خاص جدا واللي يستناوه جميع المهتمين بالابراج، واللي هو تنقل كوكب الحظ الكبير، السعد الاكبر يسميوه في الشرق. معناتها الكوكب اللي يحمل الحظوظ لجميع الابراج يتنقل مره في العام في ديسمبر، وفي العام هذايا باش يغادر برج الدلو اللي هو عاونه يعني عام كامل، وباش ينتقل في ليله راس العام بالذات ليله 31 ديسمبر ينتقل الى برج الحوت 4 أشهر، ثم الى برج الحمل، ثم يتراجع في الحوت، ثم يعود يقود الحمل. تعرف يعني الحركه نتاعو الكوكب هذه مهمه ولازم نقراوها، خاطر فيها فاز نتاع يقدم، فاز يوخر، يدخل في برج، يخرج من برج، وهذا هو البرج اللي بنيو عليه توقعات العام. دونك انا حبيت نحكي عليه خاطر حدث مهم ياسر، وباش نقدموا توا الخريطه الفلكيه نتاع الجمعه هذه، ونحاول نربطوا شويه مع احداث العام الجاي، شويه لمحه صغيره. احنا الاحداث العام الجاي باذن الله باش انت عندك حلقه اخرى معنا الجمعه هذه سبيسيالمون، باش يكون حاضر معنا باذن الله نهار الجمعه في حلقه الجمعه، باش يعطينا تكهنات بالنسبه للسنه المقبله. بالنسبه لتوقعات الجمعه هذه نرجعوا، احنا ديجا حكينا المره اللي فاتت على التوقعات اللي هي كانت في الحقيقه تشمل الشهر الكل، وديما كي نحكيو على الخريطه الفلكيه نحكيو على وقت طويل، وكي نحكيو على القمره نحكيو على الجمعه. دونك انا باش نذكر بالخريطه الفلكيه نتاع الشهر اللي هي توا فيها تغيير في 31 ديسمبر، وباش نعطيو الايامات الجمعه ونقولوا شنو الحظوظ الابراج في الجمعه هذه. دونك نعاودوا نذكروا مارس موجود في الدوغري الثامن نتاع الساجيتير، وثم تجمع في الكواكب منهم الشمس وعطارد وفينوس وبلوتون متجمعين مع بعضهم في برج الجدي الترابي، وهذا يخدم مصالح الابراج الترابيه والابراج المائيه بدرجه ثانيه. أيوة. ساتورن وجوبيتر موجودين في الدلو الهوائي، وجوبيتر باش يغادر المكان هذاك وباش يمشي لبرج الحوت مده 4 أشهر كما قلت حتى 11 ماي، ثم يزيد يقدم للحمل ويعاود يرجع. تنحكيو عليه هذا بتعملوا له في الحصه نتاعنا. دونك يغادر مكانه باش يكون من الدلو ويمشي للحوت. اورانوس ديما موجود في الثور ومتراجع في الدرجه 11. نبتون في الدرجه 20 من الحوت، وسوف يلتحق به جوبيتر ويعدي عنده 4 أشهر، وهذا باش يخدم مصالح الابراج المائيه والابراج الترابيه. ايوه على الاقل الابراج المائيه والترابيه. دونك نمشيو للابراج. نبداو بالبرج الحمل. البليي الكواكب مجتمعه في منزله العاشر، يعني منزل الضغط الاجتماعي، منزل الوقوف قدام الواجبات، منزل قيامه بما يستوجب عليه في خدمته مع العباد مع الاصدقاء، يعني منزل ضغوطات. كوكب ميركور في الدرجه 18 يعكر الاجواء بالنسبه للمواليد نتاع الدائره الثالثه نتاع البليي. اما كوكب مارس هو داعمه من الساجيتير، دعمه من برج القوس، ويخليه ديما يطمح للمشاريع نتاعو، ويحاول يسترجع اموال، يحاول يبرمج يعني
مشاريع شخصيه قد تعلق بزواج ونراها باش تكون في ماي وفما فوق. احنا باش نقولوا في وسط الجمعه شنو هي الايامات اللي هما ينجم يحقق فيهم مشاريعه وين يلزموا يسيس روحه شويه. نبداو بنهار اليوم اللي هو نهار الاثنين 27 و 28. هذوما ايامات فيهم ضغوطات على برج الحمل. بالنسبه للاربعاء والخميس هما ايامات يحاول يحسن فيها الاوضاع اللي تازمت النهارين اللي فاتوا، وبيكون احسن نهارين بالليه بالنسبه للجمعه هما ايامات الريفيون، يعني نهار 31 ونهار 1 جانفي. القمره في الساجيتير هذا منزل فيه سعاده جو بالنسبه ليه، جو باش يبدا ريفيون باش يوفى كبير الجمعه معناها يعني يحمل سنة. جو باهي، جو باهي في اخر الجمعه. تخي بيان. نتعداو البرج الثور. برج الثور توا برج الثور الكواكب مصطفى في منزل داعم جدا اللي هو الكابريكورن. هذا منزل التاسع نتاعو، منزل الحظوظ والانطلاق، منزل دعم الاصدقاء، منزل الانشراح، منزل الارتياح. بالنسبه لي شو نقولوا له، انت الفتره هذه اللي انت فيها هي فتره انت مدعوم فيها فلكيا، وباش تكون الجمعه نتاعك احسن بيريود بالنسبه ليك فيها هي اواخر الجمعه، يعني مع راس العام زاد هو مع راس العام باش تحسن شويه. اما عنده شويه ضغط يستنى فيه نهار الاربعاء ونهار الخميس وقت اللي القمره تواجهه. دونك انا نقول له جوك كله باهي، انت ماشي العام ممتاز جايك، يعني الدعم اللي تلقى فيه توا باش يتبلور في اعمال يقفوا معك الاصدقاء فيها من منزلك نمرو 11، وهذا تنحكيو عليه. تخي بيان. نمشيو للجيمو توا. الجيمو مارس مقابله يقلق فيه، يعمل له في خصومات في بيت الشراكه، ويعمل له في نوع من عدم التفاهم مع الاصدقاء او الزملاء او الشركاء في العمل، يعني وضع توتر. اما الكواكب المصطفى في منزله الثامن تدعوه الى التسويات، تدعوه الى التنازلات، تدعوه الى المراجعات، وانا زاد ندعوه لهذا ونقول له حاول كونه هذه نهايه العام تعديها بسلام. بالنسبه للايامات اللي جايين في الجمعه شو نقولوا له، احسن ايامات هما اليوم وغدوه وقت اللي القمره في البالانس، والايامات اللي فيها شويه معاكسات جات في الريفيون. دونك شو نقول له يعني نهار 31 مسكين. شو نقولوا له خو معناتها عدي هالحفله هذه من غير تشنجات. يكمل العام، يكمل العام مش عام وظهر فيه الجيمو. شويه قلق، شويه ضغوطات في ريفيون. بون نحب نحيي صديقتي درة الفيزة اللي بعثت لي تفاعلت مع البرج نتاعك، دونك نحييها. لاباس درة سافا جوك باهي. كمل العام على خير درة. ان توكا العام اللي داخل بالنسبه للجوزاء فيه يعني تفوق في العمل وبلوغ منصب وعنده جوبيتر باش يدعم ياسر من الحوت. طوميو نمشيو قبل ما نمشيو الكونسير نحب نسال الشيف شنو برجك انت؟ انا في اوت برج الاسد، اخر نهار بالاسد. اخر نهار في الاسد. البلاتو فيه كونسنتراسيون تاع الاسد. ديما الاسد هو في منزل الظهور في كل بلاصه. في منزل الظهور عافيه في الغربي ولا ثم 4 ولا 5 اسد انا قاعد نشوف سيودة 5. باهي السرطان كوكب الحظ باش يتنقل الى منزله التاسع، يعني يوعدوا بكونه الوضعيه الضغط اللي هو فيها اليوم باش توفى في اول العام بينطلق انطلاق ناجح جدا، ويمكن يكون تواصل مع الخارج. انا نقول كان عنده مشكل مع الزوج توا راهو قد يكون فما زواج يهزوا للخارج او يتزوج بحد هو جاي من الخارج او ينطلق الى الخارج. كان فما مشكل في الشراكه توا كان عنده مشكل في الشراكه في الاعمال، راهي الاعمال الجايه يمكن تهزوا الى الخارج او يغير نشاط العمل نتاعو. ان توكا عام اللي داخل له عام كله حظوظ، فما تغييرات وفما يعني باش تفتح الامور بالنسبه لي في الاربع شهور اللي جايين حتى ل 11 ماي بريسيزيمون. بالنسبه للجمعه كيفاش باش تكون بالنسبه ليه احسن ايامات الجمعه للبرج السرطان هما الاربعاء 29 ونهار الخميس 30، وقت اللي القمره تكون في منزل الخامس، منزل تتويج، منزل الفرحه. الايامات هذه انا نراها ايامات فيها التناسق مع الزوج والتناسق مع الشراكه، ولو ثم ضغط نفسي. بالنسبه الاربعاء والخميس الايامات التوتر هما اليوم وغدوه 2 و3 هذول متوترين. بالنسبه للريفيون جاه في زون نوتر، يعني جو بونس لي نوتر لا خايب لا باهي متوسط. ياكل الدجاج لا ياكل الدجاج. برج الاسد كواكب مجتمعه في منزل الاعمال، يعني ثم نسق مرتفع جدا في منزل الاعمال. في نهايه العام هذه الاعمال هذه قاعده تزدهر وهو ظاهر، يعني كوكب مارس داعمه في منزل الخامس، هو في منزل ظهور، هو في منزل تتويج، والاعمال تتسارع وتتناسق ويمكن فيها نوع من الارهاق بالنسبه ليه، وهو يجري باش يخلط، ويمكن لازم ينتبه شويه للصحه نتاعو. نعاودوا نذكروا بها شويه، انتبه للصحه، للنظام الغذائي، للنوم، ما تخليش الاعمال تنسيك في راحتك وصحتك. نهايه العام هذه بالنسبه ليك تحكي اللي يكونوا في الاربع شهور الجايين يكون ثم استرجاع لمكاسب واموال متعلقه باللي خدمته في 2021. احسن ايامات بالنسبه ليه احسن ايامات الريفيون.
انا ناكد لك اللي يسمعوا فينا الكل برج الاسد في الريفيون نهار 31 و1 جانفي من امتع ايام العام. واو، من امتع الايام العام، من امتع ايام العام. معناها كي تعديو ماستين لا امبوسيبل تعديو ماستين، معناها باش نجيو امبوسيبل تعديو ماستين. القمر في الساجيتير مستحيل تخلي النهار هذا خايب. هذا نهار فرحه، نهار تتويج، نهار سعاده بالنسبه للبرج اللي بعده اللي هو برج العذراء. برج العذراء عنده مضايقات شويه من مارس في منزل العاشر اللي هو ساجيتير، منزل العمل نتاعو، منزل الظهور الاجتماعي نتاعو، ثم شويه مضايقات، ثم شويه مصاريف ماليه تتعلق بالعائله او خلافات مع العائله. اما بالمقابل ثم تجمهر وتجمع من الكواكب في منزل داعم جدا بالنسبه لي اللي هو منزل التتويج نتاعو، منزل الخامس. وزاد على ذلك كوكب الحظ ينتقل الى منزل السابع في الاربع شهور الاولانيين، وهذا يعدو شد عندك يا ثم زواج، يا ثم انت تشد في اختي العذراء ارتفاع، يا ثم بلوغ منصب في الخدمه، يا ثم شراكه جديده ممتازه. يعني الكواكب هذه باش تعطي اكلها في الاربع شهور الاولين باش يكون فيها نوع من الشراكات الناجحه جدا للبرج العذراء، وانا نهنيها على هذه الفتره نتاع 2 و3 اليوم وغدوه، هذوما انت فيهم يعني تتلقى نوع من المكاسب. الاربعاء والخميس فتره ممتازه فيها تواصل وذكاء وانت قادر على الاقناع وذكي جدا. الريفيون فيه شويه قلق مي سي با غراف، دونك ان شاء الله يكون الريفيون في العائله ما فيش برشا قلق، عداها يجي خير ان شاء الله. نمشيو للميزان توا. نمشيو للميزان. دونك شو نقولوا للميزان؟ انت مركز في امورك الشخصيه، في امورك العائليه، في امورك المنزليه، وتحضر في روحك باش تستقبل العام الجديد. العام الجديد يقول لك اللي ثم اهتمام خاص جدا ببيت الصحه وبيت الاعمال. يعني انت باش توا انت الوضعيه اللي انت فيها هي قاعد منكمش على ذاتك، وقاعد تخمم في مصالحك وتخمم في روتينك اليومي وتخمم في امور العائله نتاعك، مهتم جدا بالوضع العائلي والصحي والمنزلي. واللي تحرك جوبيتر الى برج الحوت باش يخليك تنظم غذائك وتمشي للسبور وتنظم اوقاتك في العمل وتولي يعني منظم خير من اللي كنت، باش تكون فما حياتك توازن. الميزان بالنسبه ليه احسن ايامات الجمعه هي نهار الثلاث، نهار اثنين والثلاث، يعني اليوم وغدوه. وايامات الريفيون زاد خارقين العاده فيهم تواصل، وهو في وسط مجموعه. انا راه يعني نتصوره في وسط لمه، يعني ثم لمه قد تكون عائليه اما تكون لمه الاصدقاء. ايام الريفيون ممتازين بالنسبه ليه، والاربع شهور اللي جايين 4 شهور نتاع ديفلوبمون ونتاع خدمه ونتاع تحسين لاموره الصحيه. نمشيو للبرج اللي بعده، العقرب. يجيني يا بابا يجي. ايوه اسمه برج العقرب. العقربات. برج العقرب جو ممتاز ممتاز. علاش؟ على خاطر ثم تجمهر من الكواكب في منزل الذكاء والتواصل والنشاط الاجتماعي والاعمال، وهذه مركز يخليك ذكي ويخليك مقنعه ويخليك يعني افكارك متعديه والعباد تسمع رايك. قد تترأس مجموعه في العمل كانك تخدم او انت في نشاط كيما نتاعك انت ريم، يخليك معناتها يجيوك العباد ويطلبوا منك تدخل في الخدمه. كوكب مارس مازال يدزك باش تصرف، مازال يلزك باش تصرف على امور معينه. المصاريف الله غالب مازال. مارس يقعد 40 يوم في البرج وهو موجود في برج الساجيتير، يعني في مربع في منزلك الثاني 40 يوم مصروف. هو تو في الدرجه 8 و9. بعد كل مره يقدم يمس 10 ايامات. بالنسبه ليك احسن يوم باش احسن نهارين هما الاربعاء والخميس، وقت اللي القمره تكون عندك. وانا نتصور الاربعاء والخميس وشد عندك هذه قيدها فيها نوع من النشاط في الاعمال اللي انت تحس فيه بروحك يعني متفوق. الاربعاء والخميس ايامات ممتازه بالنسبه ليك، حضر روحك لهم. بالنسبه للايامات نهار الريفيون، نهار الريفيون فيه مكاسب وفيه مصاريف. لا هذيك مصاريف فاهمين. فما مصاريف، حضر روحك لهم في المكاسب ومصاريف. انا ديما عندي المصروف، اليوم يتحايلوا عليا يا عندي المصروف. الساجيتير في وضعيه خاصه جدا توا. كوكب الحظ سينتقل الى بيت عائلتك، وهذا باش يحثك باش تختار يا زوج يتناسب اكثر مع جو العائلي، او تعرفوا عن طريق العائله في الاربع شهور الاولانيين نتاع العام حتى 11/5، والا باش تدخل في اعمالك مع العائله. يعني انا نقول بيريود باهيه بالنسبه للساجيتير، اما تحطوا في موقف تقييم لجميع العلاقات اللي عنده وجميع مكاسبه. احسن ايامات بالنسبه للجمعه هما الريفيون، لانه القمر عنده هو. يعني تصور انت انسان في الريفيون في ليله راس العام، القمر عنده يعني مليان بالطاقه. بيريود هذه ممتازه، هالنهارين هذوما اللي هما الجمعه والسبت ممتازين للساجيتير باش يعدي من احسن ايامات الريفيون. الاربعاء والخميس ايامات
خاليه من الحظ، فيها نوع من الاحساس بالضيق، وقد هذيك يطرح فيها مشكله الشراكات نتاعو. بالنسبه لنهار الاحد باش يكون نهار مرتاح بالنسبه ليه. هي الكابريكورن تو الكابريكورن الكواكب كلها ملمومه عنده هو الكابريكورن. يعني جاه الضوء جاته الشمس، كان ما فهم شيء تو ولا فهم كل شيء. ميركور عنده ثم دعم في الاعمال، ثم حظوظ في بيت العمل، ثم حظوظ في بيت الاصدقاء. دخلت العام فيها نجاح كبير في الاعمال وفيها نشاطات. يعني انا نقول برج الكابريكورن الاربع شهور هذوما مش باش تكون وحدك، باش تكون في وسط مجموعه، باش تكون ملموم، برشا تواصل، برشا نجاح في الاعمال، وهو يستحق الحكايه دي خاطر يحب الخدمه. بالنسبه للايامات الممتازين بالنسبه ليه هما الاربعاء والخميس، وقت القمره في العقرب، وهذه تجيب له دعم الاصدقاء في الاعمال، وقد يتلقى فيها اخبار ساره تتعلق بخدمته. بالنسبه للايامات الضاغطه هي اليوم وغدوه 3 والاربعاء، خاطر القمره في البالانس تعمل له مربع مع برجه. وثم ايامات الريفيون مالوريزمون ايامات انا نرى فيها خاليه من الطاقه، دونك هذه ايامات ضعيفه بالنسبه ليه، ولو ان هي راس العام. ايش باش نقولوا له؟ كان فما نوع من الضعف، التوهن الصحي ولا الاحساس بالضيق في راس العام. خمم في الاربع شهور اللي جايين باش يكونوا ممتازين. دونك لاحظنا وليد حاجتين جوسكو لا، وانه برشا ابراج متجمعه، برشا كواكب عفوا متجمعه في نفس البرج، وزاد حاجه اخرى وانه الاربع شهور الاولى من العام الجاي باش تكون باهيه لبرشا ابراج زاد. صحيح، الكواكب متجمعه ظرفيا في البريود هذه في الجدي، ويخدم هنا مصالح كما قلت الابراج الترابيه والمائيه. وتحرك جوبيتر باش يكون 4 شهور في الحوت، باش يقعد 4 شهور في الحوت، وهذا يتحرك باش يعملوا في اخر العام ويستقر في الحوت مده 4 شهور قبل ما يدخل في برج الحمل. وفي الاربع شهور هذوكم باش يعاون ياسر الابراج المائيه والترابيه. يعني هذاك علاش اللي ذكرناهم باش تلقاهم يا ترابيه يا مائيه، هذوما اللي فيهم الحظوظ. نمشيو للبرج الدلو توا. نمشيو لبرج الدلو. برج الدلو الكواكب المجتمعه في الكابريكورن هي وراه، يعني هذه وضعيه ماهيش باهيه. هذه وضعيه نتاع معناتها احساس بالضيق، ثم تاخير، ثم تعطيل، ثم مونك دو فيزيبيليتي، ثم رؤيه ناقصه، ثم حد من الاصدقاء قاعد يحاتم فيه، قد يكون تخلى على احد العلاقات. بالنسبه ليه الوضعيه ماهيش ياسر باهيه. ثم نقطه واحده مضيئه في الخريطه الفلكيه نتاعو في الوضع الحالي هي وجود مارس في الساجيتير، يعني في منزل الاصدقاء. ثم كوميم مجموعه من الاصدقاء هو قاعد يلجئ لها، قد تكون هي جماعه من الماضي يلقى في الدعم، يلقى في الدعم. اما الوضعيه نتاعو ماهيش باهيه ياسر على خاطر كواكب المهمه وراه. وهنا شو نقولوا له البرج هذا؟ نقولوا له انت جاي، انت في وضعيه توا فيها نوع من القلق، انت ماشي الى تقييم واعاده تقييم لجميع مكاسبك في الحياه، باش تعاود تنظر لنفسك وتنظر للي ممتلكاتك وتنظر لاصدقائك وعلاقاتك. انا نقول لك اللي في عام 2025 انطلاقتك باش تكون نهار 11 ماي، من وقتها يبدا العام بالنسبه ليك. استغل الاربع شهور هذوما في اعاده التقييم. بالنسبه للجمعه هذه اللي انت فيها احسن ايام بالنسبه ليك هما 2 و3 وقت القمره في البالانس. ايامات الاربعاء والخميس ايامات ضاغطه خاصه في العمل او في الظهور الاجتماعي قدام العباد، يعني تنجم تتعرض الى نقد. رد بالك منهم هذوما نهار 29 و30 الاربعاء والخميس، نحذرك منهم. راس العام يعني 31 ونهار 1 ممتاز، وهذا قد يكون اخر كادو يعطيه لك 2021 قبل ما تغادر العام. عندك نهارين ممتازين. سامحني وليد، بكيت من الفرحه، بكيت من الفرحه زينه. انت عندك اهتمام برج الدلو، لاحظت زينه من المره اللي فاتت. اهتمام خاص، عنده ريفيون باهي اكثر من برج تحرقونا يعني. عنده ريفيون باهي واعاده تقييمات ومكاسب. اما 2022 نحكيو عليه في حاجات باهيه زاده. داكور، دونك نختموا توا برج الحوت ساعات. برج الحوت. برج الحوت هو اكثر واحد منتصر ومنتفع بالوضعيه الفلكيه الحاليه اللي احنا فيها والاربع شهور الجايين. علاش؟ كواكب كلها مجتمعة في منزل الأصدقاء يا زينة، منزل الدعم من الأصدقاء والأجواء الممتعة مع الأصدقاء والأعمال مع الأصدقاء. كل شيء باهي جايك من طرف الأصدقاء والأعمال مع الأصدقاء في وسط الأصدقاء. هذا الوضع ممتاز جدا. يسمى كوكب مارس يخليك تصرف شوية فلوس على العائلة وإلا حد يلتجئ لك في الفلوس وانت تعاونوا. كوكب جوبيتر ينتقل إلى الحوت ويقعد غاديك 4 شهور ممتازين بالنسبه لبرج الحوت، وين ثم يعني النجاحات في جميع الاصعده. هذه مره كل 12 سنه، يعني لازم الانسان يستغلها. لازم برج الحوت يمن بقدراته، لازم ما يخافش وما يترددش، وكي يجي الفرص ما يقولش لا، وينحي الطاقه السلبيه ويكون ايجابي ويتبعني في الموضوع هذا. راك باش تطلع رابح برشا. انت قال باش يكون نهار 31 اللي هو نهار اخر العام. انت بالنسبه ليك الايامات الباهيه هي قبل بشويه، يعني نهار الاربعاء والخميس هذوما ايامات ممتازه بالنسبه ليك باش يصيروا فيهم يعني يمكن التنقل، يمكن يكون هو تنقل في اطار الاعمال او تنقل مع الاصدقاء، ما فما تنقل او انطلاق في مشروع. الاربعاء والخميس باهين بالنسبه لبرج الحوت اللي هو ديجا متالق تو في الاعمال مع الاصدقاء. الريفيون باش يكون فيه يعني انتقال جوبيتر، ولو انه القمره
عامله مربع، القمره عامله مربع انتقال جوبيتر. دونك شو نقولوا متقلق شويه اما حاسس بطاقه ايجابيه، وانت تشوف كيفاش بيقدم العام تحس روحك عندك ثقه كبيره في النفس. عبر زين هي والدلو. انا فهمت الحكايه. فما تقارب فما تقارب. هي جوها خير في الاربع شهور يعطيك الصحة وليد مشارك. ميرسي بوكو. دونك هذه كانت بالنسبة للأبراج بتاعكم للأسبوع هذايا، وإن شاء الله وليد يكون حاضر معنا بإذن الله نهار الجمعة في حلقة خاصة باش يعطينا التوقعات بالنسبة للعام 2022 وبالنسبة للأبراج نتاعكم. دونك نو غاتي با سو رونديفو. بعد شوية باش نمشي لزينة الميجري في صحيح ولا فالسو، أما قبل هذيك نحب نعمل طلع على كوجينتنا نشوفوا الشيف سليم بن عمر. شيف وين وصلت؟ نفكروا الساده المشاهدين عندنا شوربه بالعلوش، فريك، شوربه فريك بالعلوش ديجا تمشي. قليت اللحم نتاعي، زدت البصل، زدت شويه دوبلاش ثوم، فما شكون ما يحطش ثوم في العلوش، انا نحط شويه. وحضرت الصوص نتاعي للكانيلوني، الصوص الحمراء، وحضرت زاده الصوص بشاميل. الصوص الحمراء عملت صوص تومات عاديه، حطيت الزيت، شويه ثوم، شويه طماطم منتوجات الوطن القبلي، عملت لها مويمون، قاعده تطيب في عقلها. ما تنساش الهريسه يلزم راهو تحرحيره حتى في الكانيلوني. اي انا ننسى باش نقول، اما هما كي نحط الطماطم ديريكت نحط معاه الهريسه باش مع بعضهم يفوحوا كل يعطيو شويه تسيب شويه الفاح الهريسه. وبالنسبه للصوص بيشاميل ديجا حضرتها انا، خليها كوتي. هي باش نعملوها الكانيلوني ما تجيش صوص بيشاميل عاقده العقديه، باش تجي اجرى شويه خاطرها باش تكمل التيب في الفوق. خفيفه. اي هي الصوص بيشاميل نعملوا 50 جرام فرينه و50 جرام زبده، نذوبوا الزبده ونخلطوا الفرينه، ومن بعد كي تقليو شويه نزيدوا الحليب، يترى حليب. باهي انا حطيت في بلاصه 50 جرام فرينه حطيت 40 جرام، نقصت شويه باش تجي جاريه شويه باش خاطرها باش تكمل التيب في الفور. يعطيك الصحه شيف، ميرسي بوكو. نرجع لك من بعد. دونك خليك تزيد تقدم في الترتيب، واحنا باش نمشيو مع زينه الميجري لفقره صحيح ولا فالس. دونك صحيح ولا فالسو باش نمشيو مع زينة الميجري. زينة دونك شنو شفت لنا؟ عندنا احنا اليوم باش نحكيو على زوج اخبار مهمين برشا تعداو الاسبوع اللي فات في مواقع التواصل الاجتماعي، وثلاثه باش نحكيو على اوتي مهم زاد نجموا نطلعوا به احنا كمواطنين، تصويره صحيحه ولا غلطه، وفيديو زاد كيف نجموا نفيريفيو بهم. دونك كل مره باش تعطيهم انفورماسيون، تعطيهم استوس هكايا بالضبط. نحاولوا نعملوا كل حلقه حاجه كيف ما هكايا، خلي العباد تتعلم احنا كيفاش قاعدين نخدموا في خدمتنا نتاع التحقق من الاخبار هذه على فيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي بصفه عامه. في نفس الوقت هو زاد كمواطن باش ما يقعدش يستنى فينا احنا اسكو نهبطوا ولا هكا وحده يعمل فيريفيكاسيون نتاعو. دونك باش نبداو بالاخبار الاولاني اللي هو الحقيقه انا مسميش صحيح ولا فالس، ونسميه عيب. الاسبوع اللي فات كان هبط خبر وفاه الممثل الكبير السي سلاح مصدق هو وزوجته، وتنقلته العديد من الصفحات على مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا ما نجموش نقولوا عليه فالس وكهو، هذا نقولوا عليه عيب، على خاطر اخبار كيما هكا ما عندك ما ربح اذا كنت هبطها انت قبل الناس الكل، وما عندك ما خاسر اذا كنت تستنى الخبر الصحيح من عند العائله في حد ذاتها. وقداش من مره نقولوا سامحني زينه، وانه اسهل حاجه وابسط حاجه هو التثبت من خبر الوفاه نتاع المشهورين. احنا شو عملنا في وفاه الله يرحمه توفيق البحري، معناها سهل راهو باش تثبت قبل ما تزرب. تي شنو على شنو مزروب؟ تي سكوب هو كي واحد توفى ما عندك مش سكوب انت باش تزرب عليه معناها للدرجه هذيا، هو فقدان شخص عزيز لا قدر الله. دونك تريثوا في الاخبار هذه راهو توجعوا برشا ناس. اكزاكتومون. هو ابار انه عزيز على برشا توانسه، خاطر الناس كلنا كبرنا على سي سلاح، عنده عائلته زاد تبع فيه، فما ناس صحابه بالكدا يشوف خبر كيما هكايا يدور على مواقع التواصل الاجتماعي ودار راهو بطريقه كبيره على الاخر يا عفيف، على خاطر من اول خلينا نقولوا اول صفحه نزلته هي الصفحه الرسميه نتاع الكوميدي كريم الغربي. دونك هذاك علاش حكينا عليه الاخبار هذه، هذاك علاش زاد يولي العباد يراوها فما مصداقيه خاطر زميل. اكزاكتومون. وزاد هو مازال كيعمل الحادث. توتافي. هو مرته دايوغ هو اللي حكي على اساس انه عمل الاكسيدون هو وزوجته وما خرجوش من السبيطار توفاو.
الوغ هو الخبر غلط اصلا. دونك يضطر لهنا سي صليح انه يتدخل من راديو لراديو ويدور من بلاصه لبلاصه، يا جماعه راني حي لاباس عليا معناها وراهو عيب الشيء هذايا. دونك في اخبار كيما هكايا كيما اخبار الوفاه ما عندك علاش تزرب روحك وتهبطوا انت اول واحد، ما يسالش استنى وخلينا ياخذ وقته الاخبار هذه حتى كان سمعته من 1000 وسيله اعلاميه. اصبر خذ وقتك واصبر. الاخبار عندك تعليق؟ اللطف عليك يا سلاح واللطف عليك سهام وربي يفضلكم وكهو. الاخبار اللي من بعده اللي هو نشرته صفحات ليبيه وصفحات تونسيه. احنا نعرفوا الوضع في ليبيا توا فما تحضير الانتخابات، فما شويه هكا توتر امني في العاصمه في طرابلس، فبعض الانفس الغير بريئه واللي تحب تبث الفتنه وغيره دونك هبطوا خبر اللي يقول ان الامم المتحده تجلي مقر السفاره في طرابلس لدواعي امنيه. دونك اللي هي خرجتهم، حتى نعرفوا الامم المتحده هي اللي في اغلب الاحيان هي اللي تقوم بعمليات اجلاء مواطنين اجانب في اي دوله في العالم، سورتو اذا كان هي موجوده سور تيران. دونك الأخبار هذه تنشر بطريقة كبيرة على الآخر. في أقل من ساعتين وصل تقريبا 50,000 بارتاج. 50,000 بارتاج في ساعتين. وين هبط أول مرة؟ هبط في برشا صفحات. هو أول صفحة نشرته هي هو أول صفحات نشرته صفحات ليبية مش تونسية، لكن نحن نهزوا وكنحطوا كوبي كولي وهبط غير عطيني نلقى نمشي الباج وإلى الله أعلم والبارتاج وذاك الكل. فوالا الأخبار هذه راهو فالسو ماهوش صحيح بيان سور، على خاطر واحد الأمم المتحدة كانت نفات انها قامت باي عمليه اجلاء في ليبيا في طرابلس، واثنين لانه زاد السفاره التونسيه في طرابلس هبطت بيان وقالت اللي الاخبار هذه راهو ماهوش صحيح، واللي قاعدين يخدموا وامورهم في العنبر وجماعه ولبس عليهم في طرابلس. وحتى توا بالحق انا شخصيا نتثبت ياسر من الاخبار اللي في الشقيقه ليبيا، لانه فم برشا باجات وبرشا دي جروب وكل جماعه يخدموا لصالح الجماعه. دونك اي معلومه يلزم فريمون واحد يدقق فيها برشا. وإذا راهو في فترات كما فترات الانتخابات، الفترات اللي تسبق حدث مهم في اي بلاصه في العالم راهو ديما تتنشر بطريقه كبيره اخبار من نوع هذايا. هذيك علاش الثالث حاجه باش نحكيو فيها اليوم هي ابليكاسيون موجوده تلقاوها على الاندرويد كما تلقاوها على الاي او اس، اسمها تيك فور بيس او بالعربي تنجم تلوج عليه بالعربي، اسمها التقنيه من اجل السلام. التقنيه من اجل السلام هي ابليكاسيون عاملينها شركائنا في العراق، اللي هي اول منصه عربيه تخدم على التدقيق من المعلومات ومكافحه الاخبار الزائفه، اسمها التقنيه من اجل السلام. هما يخدموا على الاخبار في العراق وما جاورها، لكن عملوا ابليكاسيون هذه اللي تقريبا توا من دقي الحقائق في العالم العربي كلنا نستعملوا فيها، اللي اسمها التقنيه من اجل السلام. كي تدخل لها تلقاها فيها الاخبار، لكن في نفس الوقت فما بار من اللوطه تنجم تعمل غوشيرش بالتصويره. دونك اذا كان ريت تصويره تشك فيها على السوشيال ميديا ولا شاكك اسكو مفبركه ولا مش مفبركه، فيديو زاد كيف ولا حتى خبر، نجم تدخل الابليكاسيون هذه تهبطها وتستعملها باش تفيريفي التصويره هذيك. سهله هيك ابليكاسيون معناها وعندك موجوده على اندرويد وموجوده على اي او اس، خفيفه بالكدا. ودايوغ حتى جماعه اللي خدموها قاعدين يطوروا فيها توا ما اكثر من هكاك. دونك نعرفهم خاطرهم اصحاب البحر واوس المدققين كل صحابنا. راي مالا مانيش برشا خاطر مش برشا، هما في كل بلاد تلقى 4 كعبين. مؤخرا سامحني بريتا كي تعطينا كل مره حاجه حتى نولي ندقق في الحقائق. والله مرحبا. ريم المجري فالسو ماش بيك في بالك. احنا هذيك يولي لنا ريم المجري وزينه المجري ونعيمه المجري وعفيف المجري تونس المجري. هو هذيك احنا الفكره وين راهو؟ الفكره انه مش احنا كهو نقوموا بالتدقيق، لكن انها تولي ثقافه مش عند الصحفيين كهو، لكن عند المواطن. قبل ما تبرتاجي لازمك تعرف اللي الامباكت نتاع حاجه صغيره راهو ينجم يولي حاجه كبيره برشا. يعطيك الصحه زينه المجري، شكرا ليك على المعلومات القيمه هذيا. كما تعرفوا احنا نتعاملوا مع شركه يسير، ويسير عودتكم برشا جديد اليوم باش نحكيو على لابليكاسيون دو ليفريزون يسير اكسبريس اللي توصل الماكله في تونس الكبرى، في سوسه، في المستير، في صفاقس. والبون نوفيل اللي يسير اكسبريس لاسيت سيرفيس دو ليفريزون جديد اللي يخليك تكمندي قضيه الدار وتوصلك وين ما انت. ليفريزون دي كورس باش تكون موجوده في اللونسمون في البونليو نور، المنازل الكل، المنارات من 9 بتاع الصباح حتى ل 11 بتاع الليل، وتري بروشينمون باش تكون موجوده في برشا بلايص اخرين. لافونتاج اللي في السيرفيس الجديد هذايا باش تلقاو ديما احسن سوم في تونس للي برودوي
الكل ودي برومو على طول الجمعة. هذا الكل يوصلك في اقل من نص ساعه. فاش تستناو بلا تيليشارجيو من توا الابليكاسيون اكمندي قضيه دارك بسامبل كليك وخلي الليفريزون على يسير اكسبريس. احنا مازلنا معاكم، عندنا برشا فقرات باش نقدموهم، اقعدوا معنا فصل وراجعين. كافي خام ماتينال اللي تحل العينين، كافي خام